السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا والله بالله، واليوم جيناكم فيديو جديد. واليوم يا شباب جيناكم فيديو عن أول فيديو مهنة مدرب يا شباب بالقناة. طبعا يا شباب اليوم رح نلعب مهنة مدرب بفيفا 2012 mode 2021. طبعا راح نكون مدربين لفريق أيا ما. طبعا نحن راح نكون اليوم مدربين يا شباب لفريق يا شباب، فريق رونالدو، فريق الأساطير يوفنتوس. طبعا راح نكون مدربينه بهذا الموسم، وهذا الموسم يعني مهنة مدرب إن شاء الله راح نساوي أكثر من موسم. وطبعا راح يعني نلعب بالدوري الإيطالي يا شباب. اليوم يا شباب راح يبدأ الدوري الإيطالي طبعا، وراح نحدد الكورة، فراح تكون الكورة يا شباب هي الكورة، و5 دقائق يا شباب كل مباراة. طبعا يعني إذا عجبكم الفيديو وإذا عجبتكم السلسلة حطوا لايكات يا شباب. ومثل ما كنتم شايفين هلأ بدأ الموسم مثل ما كنتم شايفين، وأول مباراة راح تكون معنا يا شباب ضد فريق كروتان. هذا يا شباب الفريق طبعا راح يكون هذا اللون لون يلي راح نلعب فيه. وطبعا راح نسوي تشكيلة يا شباب أسطورية حتى ما نخسر. راح نخلي بالحراسة بوفون يا شباب، وراح ننزل بالهجوم دي ماريا ورونالدو. وطبعا الخطة راح نغيرها من هاي لهي، هي أكوس يا شباب. وخلينا نبدأ المباراة، إن شاء الله نفوز بهي المباراة يا شباب، المباراة الأولى بالدوري. حتى يا شباب يعني نحن بدنا نفوز بالدوري، أو يا شباب يعني نحجز مقاعد لدوري الأبطال هي السنة يا شباب. وإن شاء الله تستمتعوا يعني بموسم نحن مدربين لليفربول يا شباب. طبعا بدأت المباراة، الكرة بيد رونالدو، رونالدو بأقدام رونالدو، ولكن الدفاع شباب ويأخذها كورو، ولكن خطأ يقول الحكم من دي ماريا. okay اللاعب رقم 8 يشوط كورة والدفاع، كورة إلى روبلوت، رونالدو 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 رونالدو، يلا يا دون، ولكن يتصدى الحارس. ركنية لفريق يوفنتوس ويشوط دونالو، كرة جول، جول أرتهور، جول يا شباب أسطوري، أول ليوفنتوس يا شباب، دخلنا جول يا شباب. وهيك بنكون دخلنا جول بأول مباراة لنا بالموسم. يتقدم فريق الخصم جول، جول يا شباب، سجلوا علينا التعادل. okay يلا يا شباب، رونالدو رونالدو يلعب دي ماريا، دي ماريو دي ماريو الأسطورة يشوط جول، جول من أقدام رونالدو لدي ماريا. شوف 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 الكورة، يلعب رونالدو لدي ماريا ودي ماريا يسجل جول أسطوري يا شباب من أول 13 دقيقة يا شباب. 2-1 لفريق يوفنتوس. كورة من رونالدو، رونالدو دي ماريا، دي ماريا دي ماريا دي ماريا إلى روبلوت، رونالدو رونالدو، ولكن الدفاع رقم 5 يقطع الكرة من رونالدو، ريبلوت، ولكن مقطوعة من رقم 5 ولا تصل إلى رونالدو. كورة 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 بالتقدم وإلى الثاني، ولكن يتصدى الحارس، يتصدى بوفون يا شباب، هذا الحارس الأسطوري اللي عنا هذا الموسم. إن شاء الله راح نفوز بالمباراة الأولى وما نخليهم يخسرونا يا شباب. رونالدو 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 بالتقدم إلى الثالث، ولكن يتصدى الحارس، يلعب دي ماريا، ولكن رقم 13 يقطع الكورة، وكورة يقطع الكورة رقم 5. هذا الدفاع الأسطوري الذي يقطع كرات كثيرة لفريق يوفنتوس. التعادل على يوفنتوس، ولكن الحارس يمسك الكورة، وينتهي الشوط الأول ب 2-1 ليوفنتوس. okay يا شباب، هلأ ايش نبدل؟ ايش نبدل؟ انا ما بعرف، يعني ادائهم كلهم. ونزل موراتا بدال هذا اللاعب، وخلينا نلعب. okay يا شباب، نزل موراتا وكرة يتقدم موراتا، موراتا كرة تلعب، كرة بيد موراتا، موراتا لرونالدو، رونالدو دي ماريا، دي ماريا، كرة جول، كرة جول، ويتصدى الحارس. كرة من رونالدو، رونالدو الدون يشوط، ولكن الدفاع يتصدى للكرة. مرمى، كرة عالية، دم الرقم 4، ولكن الدفاع لن يدعه بالتسجيل. كرة لرونالدو، رونالدو دي ماريا، دي ماريو، لا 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 كده، ولكن يتصدى الحارس. انتهاء المباراة بنتيجة 2-1 ليوفنتوس. okay يا شباب، طبعا مثل ما شفتوا فزنا بأول مباراة واخذنا 3 نقاط يا شباب. ومثل ما كنتوا شايفين هدول اللي فازوا بالمباريات نابولي ويعني هدول الفرق يا شباب، وانتر ميلان وكتير يا شباب فرق. طبعا هلا يا شباب عندنا الهدافين دي ماريا وارتوار. ارتوار سجل جول ودي ماريا سجل جول طبعا بالمباراة السابقة. طبعا هلا راح نلعب ضد هذا الفريق، فخلينا نلعب يا شباب وما نقطع عنها يا شباب، وإن شاء الله مستمرين بهي السلسلة. طبعا السحبة يا شباب اللي كانت السابقة طبعا كانت يا شباب بسبب الفحوصة، ولهلا عندنا فحوصة، بس أنا قلت يعني لازم سجل فيديو لكم، ولغيت هاي السلسلة وإن شاء الله راح نستمر فيها يا شباب. okay، تبدأ المباراة بيد فريق الخصم. كرة من رونالدو، رونالدو إلى أرتوار، أرتوار، أرتور، أرتور، دي ماريا، دي ماريا، ولكن يقطع الكرة الدفاع. تستطيع، وكرة إلى خارج الملعب. يتقدم ويشوط، ولكن يتصدى بوفون ويشوط إلى خارج الملعب. رونالدو يتصدى الحارس، وكرة من دي ماريا في العارضة، ولكن كرة يتصدى لها الحارس ويشوط رونالدو، لكن الدفاع. كرة من رقم 5، رقم 5 يشوط وجول، جول من أرتور، أرتور. كرة جميلة، جميلة جدا من أرتور. انظر إلى الكرة التي سجلت في المرمى. 1 ليوفنتوس مقابل 0 قبل نهاية الشوط الأول بدقائق. أرتوار صاحب الجول إلى دي ماريا، ولكن الدفاع. الشوط الأول بنتيجة 1-0 لفريق يوفنتوس. okay شباب، ما راح نبدل ولا تبديل، خلينا نبدأ الشوط الأول، الشوط الثاني فورا، لأنه يعني ما لازم نبدل. كرة من موراتا، لكن يتصدى لها. تعادل في الدقيقة 70 وعالية فول، ولكن يتصدى بوفون. هدف محقق، لكن بوفون بالتصدي. يلعب كورة، كورة للرقم 14، 14 للرقم 13، للرقم 30، ويقول الحكم لا يوجد خطأ. دي ماريا، دي ماريا، دي ماريا، دي ماريا، دي ماريا بالتقدم ويشوط وجول، جول أسطوري من دي ماريا. لا لا لا، ما هذا الهدف، ما هذا الهدف. okay يا شباب، انتهت المباراة مثل ما كنتم شايفين، انتهت بجول من دي ماريا وجول من ارتوار، وفوز يوفنتوس بنتيجة 2-0 بالمباراة الثانية بالدوري يا شباب. المباراة الثانية من الدوري الإيطالي فزنا فيها يا شباب. يعني هلا نحن 6 نقاط، أكتر شي ممكن نجيبه بأول مباريتين، لهيك يعني نحن هلا من الأوائل. طبعا مثل ما كنتم شايفين هذا هو الترتيب، وانتر ميلان رقم 3 واللي هو تحتنا. يا شباب انتر ميلان مثلنا فازوا كل المباريات، والهداف الأول يا شباب هو ارتوهار ودي ماريا، يعني 1 2 هن أرقامهم، بيسجلوا جولين يا شباب هن الاثنين، 2-2، فهن من الأوائل. وأول assist هو هذا اللاعب ميكشتران. okay شباب، لهون بنكون وصلنا نهاية الفيديو. اذا عجبكم لا تنسوا ال like والاشتراك.